أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Read this example. متى حذرت من اليمن؟ حذرت قبل 10 سنوات. Next. 10 سنوات. آه، الجزائر. The first is Aljazair. It doesn't looks Mali. مالي. اوكي، مالي. متى حذرت من المالي؟ Don't use alif حذرت. lam. Mata hadarta min Mali without alif lam. من مالي. اوكي، متى حذرت من مالي؟ حذرت قبل 10 سنوات. This is not Ashara. مت... أه Do you see the screen? 10 حذرت قبل 10 سنوات. What is this number written here? Tell me in English. What does it mean? What When is this you number? which one are you talking about? You are talking about the Mali? Yes, what is this number in math in English? In map Write this in out. English. Yeah. Al-Mali. This number is what in English? What do you call this number in English language? 9. This. Do you see 9? No, I don't see. 9. Oh, yeah, it's down. Mali, 9 سنوات. Yes, it's down. I was What do looking you up. call it in Arabic? in Arabic 9 Tis'a. سنوات. Yeah, So 9. Qabla E, listen carefully. Because Yes. Qabla, we will use Kasra. Qabla Tis'i sanawat. 9 سنوات. Yes, correct. Oh, okay. Why we are using حذرت. Kasra? Tell me why we are using Kasra with Tis'a. 9 Because of the word 9 Qabla. Qabla قبل. gave it When Kasra. قبل come before the number, we give kasra to the word. number. To the word. The Any word, word. yeah. It can be word as well. No problem. Any word. Okay, good. قبل 10 سنوات. قبل 9 سنوات. كينيا. متى حذرت من كينيا؟ حذرت قبل 8 سنوات. متى حذرت من الأرض؟ متى حذرت من إريتريا؟ Don't use alif lam. Min Eritrea. من إريتريا. متى حذرت من إريتريا؟ حذرت قبل 7 سنوات. قبل 7 كسرة. قبل 7 سنوات. متى حذرت من سنغال. من السنغال. متى حذرت من السنغال؟ حذرت قبل 6 سنوات. عثمان محمد. ياسيني. Yes. Repeat. التراكيب النحوية. التراكيب النحوية. التدريب الأول. التدريب الأول.
تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: متى حضرت من اليمن؟ متى حضرت من اليمن؟ حضرت قبل 10 سنوات. حضرت قبل 10 سنوات. تدريب. تدريب: متى حضرت من مالي؟ متى حضرت من مالي؟ حضرت قبل 9 سنوات. حضرت قبل 9 سنوات. متى حضرت من كينيا؟ متى حضرت من كينيا؟ حضرت قبل 8 سنوات. حضرت قبل 8 سنوات. متى حضرت من إريتريا؟ متى حضرت من إريتريا؟ حضرت قبل 7 سنوات. حضرت قبل 7 سنوات. متى حضرت من السنغال؟ متى حضرت من السنغال؟ حضرت قبل 6 سنوات. حضرت قبل 6 سنوات. التدريب الثاني second exercise تبادل السؤال والجواب مع زميلك. Exchange the question and the answer with your colleague. كما في المثال like in the example. المثال the example. الطالب الأول first student. هل معك الجنسية اليمنية؟ Do you have the Yemeni nationality? الطالب الثاني second student. نعم yes. ومعي جواز السفر اليمني. And I have Yemeni passport. Maryam Ibrahim, Yes, Marlon. you are first. Yasini, you are second. اوكي. هل معك الجنسية اليمنية؟ هل معك الجنسية اليمنية؟ نعم، ومعي جواز السفر المالية. يمني. يمنية again. اوكي. يمنية. هل معك الجنسية مالية؟ نعم، ومعي جواز السفر المالي. سفري مالي. هل معك الجنسية العراقية؟ نعم، ومعي جواز السفر العراقي. هل معك الجنسية العراقية؟ إريتريا. إريتريا. نعم، ومعي جواز السفر إريتريا. هل معك الجنسية السنغالية؟ نعم، ومعي جواز السفر سنغالي. التدريب الثاني. التدريب الثاني.
تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. كما في المثال. كما في المثال. المثال: المثال: هل معك الجنسية اليمنية؟ هل معك نعم. Okay, go ahead. No. You go. هل معك الجنسية اليمنية؟ نعم، ومعي جواز السفر اليمني. نعم الدين وجواز السفر. نعم اليمنية. معي. sorry. جواز السفر اليمنية. جواز السفرية يمني. التدريب. التدريب: هل معك الجنسية المالية؟ هل معك الجنسية المالية؟ نعم، ومعي جواز السفر المالي. نعم نعم ومعي جوازة السفرية. جواز سفري. السفر المالي. جواز السفر المالي. هل معك الجنسية العراقية؟ هل معك الجنسية العراقية؟ نعم، ومعي جواز السفر العراقي. نعم نعم ومعي جواز السفر العراقي. هل معك الجنسية الإريترية؟ هل معك الجنسية إريتريا؟ نعم، ومعي جواز السفر الإريتري. نعم ومعي جواز السفر وإريتري. هل معك الجنسية السنغالية؟ هل معك الجنسية السنغالية؟ جنسية جنسية السنغالية. نعم، ومعي جواز السفر السنغالي. نعم ومعي جواز السفر سنغالي. الوحدة 11 الناس والأماكن. الدرس 95. التدريب 3. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: الطالب الأول: لماذا تركت العراق؟ Why did you leave Iraq? الطالب الثاني: انتقلت الشركة إلى جدة. The company shifted to Jeddah. You both read the example. Start, Mariam. Yes معلم. لماذا تركت العراق؟ انتقلت Yasini. Yes. أوكي. انتقلت الشركة إلى جدة. لماذا تركت طرابلس. طرابلس. انتقلت الشركة إلى الرياض. لماذا تركت مكة؟ انتقلت الشركة إلى المدينة. لماذا تركت إيران؟ انتقلت الشركة إلى
ليبيا. لماذا تركت مالي؟ انتقلت الشركة إلى الكينيا. Don't add alif lam. لم- If the يا alif lam is شركة unwritten, then يا add alif lam. إلى كينيا. لماذا تركته إريتريا؟ انتقلت الشركة إلى السنغال. انتقلتش. انتقلت الشركة إلى السنغال. لماذا تركت مالي؟ انتقلت الشركة إلى السعودية. إلى السعودية. إلى السعودية. لماذا تركت جدة؟ انتقلت الشركة إلى الرياض. لماذا تركت الدمام؟ انتقلت الشركة إلى مكة. التدريب الثالث. التدريب الثالث. تبادل السؤال والجواب مع زميلك. تبادل السؤال وجواب مع زميلك كما في المثال. كما في المثال. المثال: لماذا تركت العراق؟ لماذا تركت العراق؟ انتقلت الشركة إلى جدة. انطلقت الشركة إلى الجي. انتقلت الشركة إلى جدة. انطلقت No. Look here. انطلقت No. انتقلت. Okay. انتقلت الشركة إلى جدة. What is the meaning? Once again, repeat it, Molly. The company shifted to Jeddah. انطلقت means shifted. Shifted. Again, your pronunciation is not correct. Shifted. انتقلت انتقلت الشركة إلى جدة. Read again. انتقلت الشركة إلى جدة. Correct. التدريب. لماذا تركت طرابلس؟ لماذا تركت طرابلس؟ انتقلت الشركة إلى الرياض. انتقلت الشركة الرياض. إلى الرياض. إلى الرياض. لماذا تركت مكة؟ لماذا تركت مكة؟ انتقلت الشركة إلى المدينة. انتقلت الشركة إلى المدينة. لماذا تركت إيران؟ لماذا تركت إيران؟ انتقلت الشركة إلى ليبيا. انتقلت الشركة إلى ليبيا. لماذا تركت مالي؟ لماذا تركت مالي؟ انتقلت الشركة إلى كينيا.
انتقلت الشركة إلى كينيا. لماذا تركت إريتريا؟ لماذا تركت إريتريا؟ انتقلت الشركة إلى السنغال. انتقلت الشركة إلى السنغال. لماذا تركت مالي؟ لماذا تركت مالي؟ انتقلت الشركة إلى السعودية. انتقلت الشركة إلى السعودية. لماذا تركت جدة؟ لماذا تركت جدة؟ انتقلت الشركة إلى الرياض. انتقلت الشركة إلى الرياض. لماذا تركت الدمام؟ لماذا تركت الدمام؟ انتقلت الشركة إلى مكة. انتقلت الشركة إلى مكة. كيف تقضي الوقت في جدة؟ كيف How do you spend the time in جدة؟ أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. I go with the family to the beach. كيف تقضي الوقت في جدة؟ تقضي الوقت. تقضي الوقت. كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع أسرتي إلى شاطئ البحر. كيف تقضي الوقت تقضي في الوقت تقضي الوقت عمان. في عمان. عمان. في عمان. أذهب مع أسرتي مع إلى الأصدقاء. أذهب مع الأسرة إلى أصدقائي. Do you see the screen? أصدقائي. أسرة أصدقائي. أوه عثمان أصدقائي أوكي. أذهب مع أسرتي إلى No أسرة. الشاطئ. نو أسرتي. أذهب مع أسرتي إلى Yasin, are you alright today? أذهب مع الأصدقاء. مع الأصدقاء. يس أذهب مع الأصدقاء إلى السوق. أوكي. كيف تقضي الوقت في الرياض؟ الرباط. رباط means الرباط. Name of a place. أذهب مع الزوجة إلى المكتبة. كيف تقضي الوقت تقضي الوقت تقضي الوقت القاهرة. في القاهرة. في القاهرة. في القاهرة. أذهب مع الأستاذ إلى الجامعة. كيف تقضي الوقت تقضي الوقت كيف تقضي الوقت في الرياض؟ أذهب مع الضيوف إلى البر. كيف تقضي الوقت في المكة؟ أذهب مع الأولاد
إلى المسجد الحرام. كيف تقضي الوقت في المدينة؟ أذهب مع الأسرة إلى المسجد النبوي. التدريب الرابع. التدريب الرابع. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال. كيف تقضي الوقت في جدة؟ كيف تقضي الوقت في جدة؟ أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. أذهب مع الأسرة إلى شاطئ البحر. التدريب. كيف تقضي الوقت في عمان؟ كيف تقضي الوقت في عمان؟ أذهب مع الأصدقاء إلى السوق. أذهب مع الأصدقاء إلى السوق. كيف تقضي الوقت في الرباط؟ كيف تقضي الوقت في الرباط؟ أذهب مع الزوجة إلى المكتبة. أذهب مع الزوج. مع الزوجة. أذهب مع زوجتي إلى المكتبة. كيف تقضي الوقت في القاهرة؟ كيف تقضي الوقت في القاهرة؟ أذهب مع الأستاذ إلى الجامعة. أذهب مع الأستاذ إلى الجامعة. كيف تقضي الوقت في الرياض؟ كيف تقضي الوقت في الرياض؟ أذهب مع الضيوف إلى البر. أذهب مع الضيوف إلى البر. كيف تقضي الوقت في مكة؟ كيف تقضي الوقت في مكة؟ أذهب مع الأولاد إلى المسجد الحرام. أذهب مع الأولاد إلى المسجد الحرام. كيف تقضي الوقت في المدينة؟ كيف تقضي الوقت في المدينة؟ أذهب مع الأسرة إلى المسجد النبوي. أذهب مع الأسرة إلى المسجد النبوي. Anybody answer? هما يطبخان. هو يطبخ. هم يأكلون. هم يأكلون. هم يأكلون. They are eating. هم يأكلون. He is eating sandwich. هو يأكل شطيرة. هو يأكل شطيرة. الرجال يقولون. هذا الباب كبير. نحن من فرنسا. الرجال يأكلون. الرجال يقولون. هما أخضران. هما أخضران.
هم هما بيض. هن بيض. هن بيض. هي صفراء. هي صفراء. هما هما خمروان. حمروان. هو لا، هي هي سوداء هو وبيضاء. سوداء وبيضاء. الكلب يأكل. البنت تأكل. الولد يجري. الكلب يأكل. الكلب يأكل. الكلب يأكل. هم هو يأكلون. يأكلان هم يأكلوا تفاحهم. تفاحتهم. ويأكلون تفاحتهم. هم يأكلون تفاحتهم. 5. Wrong answer. They are eating. هم يأكلون تفاحا. تفاحا. هم يأكلون 1. تفاحا. سمكة. سمكة. هي زرقاء وخضراء. البيض أحمر. السيارة سوداء. السيارة سوداء. السيارة سوداء. القطة بيضاء. القطة بيضاء. The two. الدراجتان حمران. هم يمشون. هم يمشون. هو يأكل أرزا. هو يأكل هو الرز. يأكل أرزا. الولدان ليس لهم ماء. التفاح خضراني. The pens are green. القلم خضراء. الدراجتان حمروان. No. بيضاوان. الدرجتان بيضاوان. السيارتان بيضاء. They are swimming. هم يسبحون. هم لا يسبحن. يسبحن. هل يسبح؟ هن يسبحن. هي تطبخ. هي تطبخ. هي هي تقرأ. هي تقرأ. هي تقرأ. هي تقرأ. البيض أزرق. السيارتان السيارتان سوداوان. سوداوان. البيض أزرق. أبيض. أزرق. Yes. The two cars. السيارتان سوداوان. الكرة حمراء. الكرة حمراء. سيارتان سوداوان. The two cars are black. The ball is red. الكرة The ball is red. حمراء. الكرة حمراء. الكرة حمراء. البيضة أزرق. أزرق. The eggs are blue. بيض أزرق. الكرة حمراء. The ball is red. الكرة حمراء. Or red. الكرة حمراء. The ball is The ball red. is red. The balls are red. الكرة
الكرات حمراء. حمراء. سيارتان سوداء. The two cars are black. The The dog is big. الكلب كبيرة. كبير. الكلب كبير. كبير. الكلب كبير. الكرة حمراء. The ball is red. The balls are red. The ball are الكرات. red. الكرة. البيض. البيض The eggs are أزرق. blue. البيض أزرق. الكلب كبير. The dog is The big. car is الكلب the dog is كبير. big. الكرات. The balls are red. كرات حمراء. الكلب كبير. The dog is الكلب كبير. See you all next week, inshallah. Ma salam. إن شاء الله. مع السلامة. السلام عليكم. جزاك الله خير.